بسم الله الرحمن الرحيم. وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هو قطب الجلالة وشمس النبوة والرسالة والهادي من الضلالة والمنقذ من الجهالة الذي كان قلبه بمولاه وليها ولسانه بالحكمة وفصل الخطاب نبيها المنزل عليه في القرآن العظيم تنبيها وتكريما. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. صلاة تكسوني بها يا علي يا كبير يا حفيظ يا علي يا كبير يا حفيظ يا علي يا كبير يا حفيظ بتاج المهابة والكرامة بحق عبدك الزبير بن العوام وزياد بن السكن وزياد بن عمرو وزياد بن لبيد وزيد بن أسلم وزيد بن حارثة وزيد بن الخطاب وزيد بن المزين وزيد بن وديعة وزيد بن المعلى رضي الله تعالى عنهم. وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هو نور الهدى والقدوة لمن اقتدى القائم بالحدود والوافي بالعهود والمشمر عن ساعد الجد في بذل المجهود لطاعة الحي المعبود النبي القرشي الأبطحي المكي المدني الذي بلغ رسالتك ونصح لعبادك وتلا آياتك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن معصيتك صلاة تخلع اللهم يا مقيت يا حسيب يا جليل يا مقيت يا حسيب يا جليل يا مقيت يا حسيب يا جليل. بها علي خلع التقوى وتكفيني بها جميع البلوى بحق عبدك سالم بن عمير وسالم مولى أبي حذيفة والسائب بن عثمان بن مضعون وسبرة بن فاتك وسراقة بن عمرو وسراقة بن كعب وسعد بن أبي وقاص وسعد بن خولة وسعد بن خيثمة وسعد بن زيد اللوسي وسعد بن سعد وسعد بن سهيل وسعد بن عبادة وسعد بن عبيد وسعد بن الربيع وأبي عبادة سعد بن عثمان وسعد بن معاذ وسعد الكلبي مولى خاطب وسعيد بن زيد المهاجري وسفيان بن بشر وسلمة بن أسلم وسلمة بن ثابت وسلمة بن سلامة وسليط بن قيس وسليم بن الحارث وسليم بن عمرو وسليم بن قيس وسليم بن ملحان وسماك بن سعد وسنان بن أبي سنان وسهل بن حنيف وسهل بن رافع وسهل بن عتيك وسهل بن قيس وسهين بن وهب وسهين بن رافع وسواد بن زريق وسواد بن غزية وصليت بن حرملة رضي الله تعالى عنهم. وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسولك الكريم ودليل صراطك المستقيم الذي آتيته سبعا من المثاني والقرآن العظيم صاحب الدين القويم ودليل الخلق إلى جنات النعيم سيدنا وسيد كل من لك عليه سيادة والهادي إلى طريق السعادة سيدنا ومولانا محمد البدر الأزهر الذي أنزلت عليه في محكم الذكر الأبهر إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك
ذنبك وما تأخر صلاة تفرج اللهم يا كريم يا رقيب يا مجيب يا كريم يا رقيب يا مجيب يا كريم يا رقيب يا مجيب بها كروبي وتستر بها عيوبي وتزلف بها قربي وتنور بها قلبي بحق عبدك شجاع بن وهب وشريك بن أنس وشماس بن عثمان رضي الله تعالى عنهم وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الكريم الرؤوف الرحيم الصفوح الحكيم صاحب الفيض العميم الذي هديت به إلى الصراط المستقيم وأنزلت عليه في محكم كلامك القديم وإنك لعلى خلق عظيم صلاة تظهر اللهم يا واسع يا حكيم يا واسع يا حكيم يا واسع يا حكيم يا ودود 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 بها علي آثار أسرار المحبة بحق عبدك الصبيح مولى أبي العاص وصفان بن وهب وصيفي بن سباد وصهيب بن سنان رضي الله تعالى عنهم وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هو قطب دائرة الوجود وفطرة الله الحي المعبود مركز محيط الإحاطة العظمى ومبدأ أنس الأسمى عبدك ونبيك ورسولك وحبيبك وصفيك وخليلك الذي أيدته بالمجد الأبهى والنور الأزهى صلاة توجه اللهم يا مجيد يا باعث يا شهيد يا مجيد يا باعث يا شهيد يا مجيد يا باعث يا شهيد بها وجهي بصفاء جمال بحق عبدك الضحاك بن حارثة وضحاك بن عبد عمرو وضمرة بن عمرو رضي الله تعالى عنهم وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المختص من علومك بما لم تهيئ به أحدا من خلقك عروس ممالك العظمة في كافة أرضك وبلادك بحر أسرارك الذي تلاطمت برياح اليقين أمواجه قائد جيش النبوة الذي تسارعت بك إليك أقواجه صلاة تجملني بها اللهم يا حق يا وكيل يا قوي يا حق يا وكيل يا قوي يا حق يا وكيل يا قوي بالفصاحة والبلاغة والبراعة واحلل اللهم عقدة من لساني يفقه قولي بحق عبدك الطفيل بن الحارث والطفيل بن مالك والطفيل بن النعمان وطلحة بن عبيد الله وطليب بن عمير رضي الله تعالى عنهم وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي كهنت بنور قدسك مقلته فرأى ذاتك العلية جهارا وألقيت من سر كمالاتك القيومية في باطنه أسرارا وفلقت بكلمته المحمدية بحار جمعا جمع ومتعت منه بمعرفتك وجمالك وخطابك القلب والبصر والسمع وأخرت عن مقامه تأخيرا ذاتيا كل أحد وجعلته بحكم حديتك وترا عدد صلاة تقلدني بها اللهم يا متين يا ولي يا حميد
يا متين يا ولي يا حميد، يا متين يا ولي يا حميد، بسيف الهيبة والشدة والقوة والمنعة، بحق عبدك ظهير بن رافع وعاصم بن ثابت وعاصم بن عدي وعاصم بن قيس وعاقل بن البكير وعامل بن ربيعة وعامل بن أبي وعامل بن البكير وعامل بن سعد بن عمرو وعامل بن سلمة وعامل بن العكير وعامل بن فهيرة وعامل بن مخلدة وعامل بن السكن وعباد بن بشر وعباد بن قيس وعبادة بن الصامد وعبد الله بن قيس بن خالد بن خلدة وعبد الله بن ثعلبة وعبد الله بن جبير وعبد الله بن جحش وعبد الله بن الجد وعبد الله بن حمير وعبد الله بن ربيع وعبد الله بن رباحة وعبد الله بن زيد وعبد الله بن سراقة وعبد الله بن سلمة وعبد الله بن سهل وعبد الله بن سهيل وعبد الله بن شريك وعبد الله بن طارق وعبد الله بن عامر وعبد الله بن عبد مناف وعبد الله بن عرفطة وعبد الله بن عمرو وعبد الله بن عمير وعبد الله بن قيس بن صخر وعبد الله بن كعب وعبد الله بن مخرمة وعبد الله بن مسعود وعبد الله بن مضعون وعبد الله بن النعمان وعبد الرحمن بن جبر وعبد الرحمن بن عوف وعبد ربه بن حق وعبدة بن الحسحاس وعبس بن عامر وعائد بن ماعس وعبيد بن أوس وعبيد بن التيهان وعبيد بن زيد وعبيد بن أبي عبيد وعبيدة بن الحارث وعتبان بن مالك وعتبة بن ربيعة وعتبة بن عبد الله وعتبة بن غزوان وعثمان بن عفان وعثمان بن مضعون والعجلان بن النعمان وعدي بن أبي الزغباء وعصمة بن الحسين وعصيمة الأشجعي وعطية بن نويرة وعقبة بن عامر وعقبة بن عثمان وعقبة بن وهب الأنصاري وعقبة بن وهب المهاجري وعكاشة بن محصن وعلي بن أبي طالب وعمال بن ياسر وعمارة بن حزم وعمارة بن زياد وعمر بن الخطاب وعمر بن إياس وعمر بن الجموح وعمر بن الحارث المهاجري وعمر بن ثعلبة وعمر بن الحارث الأنصاري وعمر بن سراقة وعمر بن أبي سرح وعمر بن طلق وعمر بن قيس وعمر بن معبد وعمر بن معاذ وعمير بن حرام وعمير بن الحمام وعمير بن عامر وعمير بن عوف وعمير بن أبي وقاص وعوف بن الحارث وعويم بن ساعدة وعياض بن زهير رضي الله تعالى عنهم. وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هو لباء عزتك الخافق ولسان حكمتك الناطق، خليفتك على خليقتك، أمينك على جميع بريتك، من عجز كل ناطق عن وصف صفاته، أكل كل حامد عن أن يؤدي حمده على مكارمه وهباته، المحمود في السماء والأرض، وخير شافع ومشفع يشفع للخلق يوم العرض،
صلاة تديم علي اللهم بها يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محصي يا مبدئ يا معيد لمحة مسرة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري بلطائف عواطف ألم نشرح لك صدرك بحق عبدك غناب بن أوس رضي الله عنه وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هو جمال التجنيات الاختصاصية وجلال التدنيات الاستفائية الباطن بك في غيابات العز الأكبر الظاهر بنورك في مشارق المجد الأفخر عزيز الحضرة الصمدية وسلطان المملكة الأحدية عبدك من حيث انفرادك بذاتك كما هو عبدك من حيث إحاطة أسمائك وصفاتك طور تجني عظمتك وعلمك وعقدة نطاق دائرة عفوك وحلمك صلاة تنزل اللهم بها يا محيي يا مميت يا حي يا محيي يا مميت يا حي يا محيي يا مميت يا حي بقلبي الإيمان والإطمئنان والسكينة بحق عبدك الفاكه بن بشر وفروة بن عمرو رضي الله تعالى عنهم وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الصادق الأمين المؤيد بالنصر والفتح المبين قاطع الكفرة والمشركين ومبيد الفجرة الباغين الذي أنزلت عليه في محكم كتابك المبين ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين صلاة تفرغ اللهم يا قيوم يا واجد يا ماجد يا قيوم يا واجد يا ماجد يا قيوم يا واجد يا ماجد بها علي الصبر والتمكين بحق عبدك قتادة بن نعمان وقدامة بن مضعون وقطبة بن عامر وقيس بن عمرو وقيس بن محصن وقيس بن مخلد رضي الله تعالى عنهم وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هديت به أهل الأرض والسماء وكشفت به حجاب الغشاوة عن عيون من شئت من أهل العمام وجعلت عز عظمة إحاطة قدرتك له حفظا وحماه وجعلته مظهر سر أسرار حكمة وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى صلاة تحفظني بها اللهم يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي ومن تحتي واحفظني من كل شيء يؤذيني بحق عبدك كعب بن جماد وكعب بن زيد وكثير بن عمرو رضي الله تعالى عنهم وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب السعادة سيدنا وسيد كل من لك عليه سيادة الذي بذل في طاعتك جهده واجتهاده وفاز بالحمد إصداره وإيراده فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون الذي أنزلت عليه في محكم كتابك المصون إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صلاة تثبت اللهم بها يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر قدمي على الصراط وآمني يا الله من الزلل بحق عبدك لبدة بن قيس رضي الله تعالى عنهم وعن الآل والأصحاب والتابعين لهم
وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الشافع في الأمم وثمرة شجرة القدم وخلاصة نتيجة الوجود والعدم أمينك على أسرار ألوهيتك وحفيظك على غيب لاهوتيتك سيدنا وسيد الكونين الذي عرفك بك معرفة تامة بلا كيف ولا أين نبيك المصطفى ورسولك المجتبى وحبيبك المرتضى أبي القاسم سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن حاشم صاحب التاج والنجيب والمغفر والقضيب الذي أنزلت عليه في محكم كتابك القديم وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم صلاة تنصرني اللهم بها يا أول يا آخر يا ظاهر يا أول يا آخر يا ظاهر يا أول يا آخر يا ظاهر على أعدائي بحق عبدك مالك بن أبي خولي ومالك بن دخشم وأبي أسيد مالك بن ربيعة ومالك بن رفاعة ومالك بن عمرو ومالك بن خدامة ومالك بن مسعود ومالك بن نميلة ومبشر بن عبد المنذر والمجذر بن زياد ومحرز بن عامر ومحرز بن نضلة ومحمد بن مسلمة ومدلج بن عمرو ومرثد بن أبي مرثد ومصطح عوف بن أثاثة ومسعود بن أوس ومسعود بن خلة ومسعود بن ربيعة ومسعود بن زيد ومسعود بن سعد الأوسي ومسعود بن سعد الخزرجي ومصعب بن عمير ومعاذ بن جبل ومعاذ بن الحارث ومعاذ بن صمة ومعاذ بن عمرو ومعاذ بن ماعس ومعبد بن عباد ومعبد بن قيس ومعتب بن عبيد ومعتب بن عوف ومعتب بن قشير ومعقل بن المنذر ومعمر بن الحارث ومعن بن عدي ومعن بن يزيد ومعوذ بن الحارث ومعوذ بن عمرو بن الجموح ومقداد بن عمرو بن الأسود ومليل بن ببرة والمنذر بن عمرو والمنذر بن قدامة والمنذر بن محمد ومهجع بن صالح رضي الله تعالى عنهم وبفضل اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هو نورك الأسنى وسرك الأبهى وحبيبك الأعلى وصفيك الأزكى واسطة أهل القرب وقبلة أهل الحب روح المشاهد الملكوتية ولوح الأسرار القيومية ترجمان الأزل والأبد لسان الغيب الذي لا يحيط به أحد صلاة تؤيدني اللهم بها يا باطن يا والي يا متعال يا باطن يا والي يا متعال يا باطن يا والي يا متعال بتأييد نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بحق عبدك نصر بن الحارث والنعمان الأعرج بن مالك والنعمان بن سنان والنعمان بن عمرو ونعمان بن عبد عمرو ونعمان بن أبي خزمة ونعمان بن عصر ونعمان بن مالك ونعيمان بن عمرو ونوفل بن عبد الله رضي الله تعالى عنهم.